السلام عليكم ورحمة الله. واش هاد الدولة كتفلى علينا في اطار هاد الدعم المباشر اللي مصدعين عباد الله به، وشي كيجري من هنا، شي كيجري من لهيه، المقاطعات عامرين، les cyber عامرين، الزحام، كتلقى 60 واحد، 70 واحد كيشد النوبة حتى الغد ليش، كاين اللي كذا، وكلكم واقع عليكم هادشي وجري، وكان حتى واحد ما فاهم. اليوم الدولة صدماتنا، الدولة اللي كيترأسها اخنوش، الحكومة اللي كيترأسها اخنوش، ماشي الدوله، الحكومة اللي كيترأسها اخنوش صدماتنا اليوم بهذا العجب اللي خرجت لنا. المؤشر ما بين 32 حتى 9 51 غتخلص 144 درهم او الناس ولا ابنت الناس في اخر الشهر. المؤشر ما بين 9 52 حتى 9 74 اللي ما غاديش تستافد من امو تضامن غادي تخلص 176 درهم. ها اللائحة هي في الجنب ديالي، المهم انا كنقرا لكم. المؤشر ما بين 9 75 حتى 9 99 غتخلص 224 درهم. ما بين 10 حتى 10 23 غتخلص 287. ما بين 10 74 24 حتى 10 43 غتخلص 355 درهم. المؤشر ما بين 10 44 حتى 10 73 غتخلص 454 درهم. وهذا الشيء راه كنقول راه ما غتستافد من والو، ما غتستافد لا من دعم لا والو، انت غتخلص. مشيت تسجلتي ومفروض عليك تسجل. شحال من واحد كيقول لك انا ما غاديش نمشي نتسجل، لا، مفروض عليك الشريف، مفروض عليك الشريف، مفروض عليك الشريف يا تسجلي، لانه هادشي ضروري. معرف الرقمي ضروري. غيولي عندك مشكل في الاوراق، في اي ورقة باغي تاخذها من الدولة ولا من الادارات ولا من الادارات العمومية ولا من الادارات العموميه، غادي يقول لك المعرف الرقمي انت ما مسجلش، ما عندك ما دير عندنا هنايا، ما مسجلش خلص في clinique، ما مسجل. المهم غادي تخلص. الا جاك المؤشر قل من 9.32 هي انت اللي معفي من الخلاص. ما باقيش يسولني شي واحد، الله يجزيكم بخير في هذه المسالة هذه. الا عندك 9326، انا نقول لكم الرقم بالضبط، 9326 لتحت، فهمتي؟ 9326 لتحت ياك ما غتخلص والو، غتستافد من امو تضامن، شي ديال السبيطار وديال كذا، ديال الدواء والمسائل، وغتستافد تدفع المنحة وغادي تستافد، غادي تخلص وما غتخلص والو. الى فوق 306 326 غادي تخلص. وهادو هما المبالغ اللي عندك، ها هما شتيهم المبالغ، هما في الجنب، ما بين كذا حتى لكذا راه غادي تخلص كذا، ها هما راه واضحين هنايا في الجنب، الله يجزيكم بخير. هاد المسالة ما بقيتش نعاودها. واحد السيد سولني قال لي عنده 8.900 وشي حاجة ومتخوف. هنا باش كنقول لكم شح في المعلومه. سولني قال لي عندي 8 فاصلة كذا كذا من هنا من اللي، قلت له اخويا علاش باقي كتسول انت؟ سير اخويا الله يسر ليك، دفع وصلى على النبي، صافي راه استفدتي من امو تضامن، استفدتي من كذا. لا كيقول لك مثلا شي واحد انا عندي حقه، عندي الويفي ولا راه عندي كذا، ولكن راه دزتي انت، راه دزتي في الاصل، دزتي وداروا لك املاك ديال الاسره، ممتلكات ديال الاسرة ودزتي، ما باقيش تحتاج تسول على هذه المسالة هذه. جاك المؤشر قل من 9326 اخويا هنيئا وبالصحه والراحه، راه ما غادي تخلص والو، مستافد من اللعيبات بجوج، من الدعم ومن امو تضامن. ما باقيش بحال الناس بزاف كتسول على هذه المسالة هذه، وكنضطر انني نجاوبهم، ولكن معليش، لانه الحكومة دايرة شح في المعلومات، الناس ما فاهمينش. حتى حنا ما كناش فاهمين هادشي اللي حطوا لنا، هاد العجب اللي حطوا لنا، حتى انا براسي ما كنتش فاهم، متبع الاخبار وكنقلب وكنبحث وكذا، ولكن ما عمرني اعتقدت ان هاد الاثمنه. المؤشر فوق 11.2 هو لتحت غيخلص 1164 درهم، 23280 ريال اللي غيخلص في الشهر. وماشي الحماق هذا. اذا الدولة اللي كتطلب الاعانة هي اللي بغات الاعانه، وماشي الاعانة الجزافيه هذه، وقيل الله اعلم شنو هو هذا. الشيء راه بزاف كتبان لي من لحيته لقمليه. الناس اللي عندهم شوية الفلوس، مؤشر طالع بزاف كذا، يخلصوا وخصهم يخلصوا بالنسبة لهم هما. ولكن انا كنقول الناس مساكن، انا كنعرف ناس راسلوني، جوج الناس ولا ارملة وجا المؤشر طالع، هي ارملة ما خداماش وعندها وليدات وجا المؤشر طالع. انا نصيحة في هذا الفيديو، نصيحة الله يجزيكم بخير، اللي جاه المؤشر طالع يحاول يفتح ال compte ديالو ويقلب. ال compte ديالو راه ساهل ساهل باش يتفتح. غتمشي لل PC، غادي تدخل المعرف الرقمي، غادي تمشي للسجل الاجتماعي الموحد، ماشي السجل الوطني، السجل الاجتماعي الموحد، وغادي تمشي وغادي تفتح حسابك فيه. باش غتفتح حساب؟ غتفتح حساب غير بالمعرف الرقمي ديالك، وغادي تكتبو، غدير نسيت كلمة السر ولا الحصول على كلمة السر، غادي يعطيوك واحد ال cachet، غادي يصيفطوا لك message للتليفون ديالك باش تسجلتي، وغادي دير كود ديالك وغادي تفتح لك الحساب ديالك في ال PC. غادي تفتح الحساب ديالك، وملي تفتح غادي تمشي للمؤشر ولا الممتلكات ديال الاسره، راه كلشي كاين في الجنب. غتمشي للممتلكات ديال الاسرة وشوف هذوك الناس اش داروا لك. راه مول السيبير ممكن يكون قيد لك ما غلطش، ماشي كنقولوا راه غلط لك مول السيبير ولا مول المكتبة ولا مول البنكه اللي سجلك، ما غلط لك حتى شي حاجه. كتب لك بالله عندك قنينات غاز، وحده صغيرة وحده كبيرة مثلا، كنستهلك في الماء 40 درهم، كنستهلك في الضوء واحد 50 درهم ولا 60 درهم، عندي التليفون كتستهلك واحد 10 ولا 50 درهم في الشهر وكذا. ممكن تلقى شي حاجة زايدة هي اللي طلعت المؤشر. ماشي بالضرورة انه غلط ولا دار لك شي حاجة ماشي هي هذه، ماشي بالضروره. كنقولها وكنعاود نقولها، كاينين الناس ما عندهمش ممتلكات وسجلتهم وصيفطوا ليا وسجلتهم، والله يسهل علينا وعليهم، وعاود درت لهم التحيين ولقيت بالله واحد السيد شيباني راجل كبير ومقطوع عليه مسكين رجليه، ولقيت بالله راه دايرين ليه بالله راه عنده سكن ثانوي، اذا عنده دار اخرى. هذاك الشيء باش جا المؤشر طالع. اش فهمتوا علاش كنقول لكم؟ اذا هنا الانسان ما يزربش، راه كاين في ممتلكات ديال الاسرة ملي كتصيفط les données ديالك، المعلومات ديالك للمنصه، لهذا السجل الاجتماعي الموحد، ممكن ال système كيغلط، كيقلب، كيتغلطوا ليه الاسماء. ممكن تكون سميتك من زهرك الخايب تقدر تكون سميتك بحال سميت شي واحد غندور، ولصقوا لك هذاك العجب، لصقوا لك بلا عندك فيلا ولا عندك طوموبيل ولا عندك ويفي ديال 500 درهم وكذا. غادي تصحح هذاك الشيء، غادي تقول لهم دير ما عنديش هادي، ما عنديش سكن ثانوي، ما عنديش هادي، ما عنديش هادي، وغادي تقاد الامور ديالك وغادي دير التحيين ديالك، وراه غادي يردوا عليك وغادي ينقص المؤشر. ما عرفتيش اولد الناس، راسلني انا نصوب لك شغلك، راسلني، كنوعدكم. النمرة ديالي هي الفوق ديال الواتساب، راسلني في الواتساب ونقاد لك الامور ديالك. كان في استطاعتك انك حداك شي سيبير خامر خوف شي شوية ما عنده الزحام ولا شي حاجة، قول لي يقضي معاك الغرض. ما عرفتيش كما قلت لكم انا راه موجود، راسلني اخو نغيز لك الشغل في سبيل الله. وحده اللي بدير معايا تقدر دير abonner، تزيدني واحد l'abonné في la chaîne ديالي، وتقدر دير لي شي تعليق. ورحمة الوالدين هي اللي مهمة في هادشي، رحمه الوالدين، سمعتوني؟ وراه وعد مني كما قلت لكم، اللي راسلني اللي صيفط لي اخويا message غادي نجاوب، اما كنجاوب على الميساجات كاملين وغادي نتابع هذاك الشيء، ولو تكون حتى 10,000 ولا تكون حتى 50,000 ولا اللي كان. عندي 7 ديال البيسيات نتوما مالين الخير، وعندي البنية ديالي كتعاون معايا في سبيل الله، كنقول لك في سبيل الله، وكنعاود نكررها وكنقولها على راسي وقاد بها. اللي راسلني اللي صيفط ليا les données ديالو نغيز معاه الشغل، دعوه ديال الخير هي اللي كتسال، ومتابعة للحساب فقط. الا بغيتي متابعه الحساب، الا بغيتي ما الدعوة راه كنتسالها لك، درت معاك المزيان دعي معايا ودعي مع الوالدة ماتت الله يرحمها الله يوسع عليها. لهذا الاخوان الله يجزيكم بخير، ما تخلعوش، جا المؤشر طالع ديروا التحيين راه كينقص، ولكن عرف هذاك السيد اللي بيدير لك التحيين عرف اشنو اللي غادي يدير لك. لهذا الله يجزيكم بخير، ردوا البال مزيان وما تسرعوش وما تبقاوش تسولوا وتعطيو ودنيكم لاي واحد. شحال من واحد كيقول لك انا ما نتسجلش مثلا، شحال من واحد كنقول ليه انايا من الاصدقاء الناس المعارف وداك الشيء، كنقول له واش تسجلتي في السجل الوطني كذا، كيقول لك انا ما عندي ما ندير بهذيك الهضرة هذيك التخربيق هذاك الشيء. لا راه غادي توحل من هنا لقدام الشريف الا ما عندكش المعرف الرقمي انت بعدا ماشي مغربي. هو هذاك ال série بحال ال matricule ديال la carte، ال série اللي عندك في la carte nationale ديالك معرف الرقمي بحالو، ما عندكش غتوحل في ادارات من هنا لقدام بزاف ديال الحوايج، passeport من غير passeport، المهم اي حاجة تقدر تقطع عليك حتى فلوس الدراري، حتى الا عندك حتى la CNSS خصك تقيد، غتقدر فلوس الدراري ما باقيش دوز لك، لانه هادشي ديال la CNSS وانت ما تسجلتيش ما باقيش غادي تدوز لك فلوس الدراري. لهذا الله يجزيكم بخير، كل واحد شاف هذا الفيديو بارطاجيه باش تعم الفائدة. وكنعاود نكررها. وعد مني، اللي ما عرفش، اللي جا المؤشر طالع يراسلني، ها النمرة ديالي الفوق، نقضي معاه الغرض. ما غادي نخلي حتى واحد، ما نزقل حتى واحد، والله يسر الجميع. الدوله، الحكومة راه كتفلى علينا، والله الا كتفلى علينا بالله، اقسم بالله العلي العظيم. ما عرفتش اش بغات من هذا الشعب، حكومة ديال الكوارث. الله يحضر السلامه. نهار جات زلزال، جات كورونا، التعليم واقف. جوج ديال الدول اللي واقفين في التعليم، هذه المعلومة هذه وبتجدد، جوج ديال الدول اللي واقفين في التعليم، فلسطين فيها الحرب والمغرب. جوج ديال الدول في العالم واقفين. وليداتنا ما قراو والو هذا العام، قراو والو ولو، كاع تسرح المدرسة من هنا، يقراو في 24. شحال بقى الناس اللي عندهم الباك اش غيديروا؟ المهم هذا موضوع اخر، خلينا في الموضوع ديال الدعم المباشر. الدعم المباشر، اللي بغى يستافد، اللي جا المؤشر طالع، تواصل معايا نغيز ليه الشغل. السلام عليكم ورحمة الله، والله يسر الجميع.